اعملا بمبدأ الهدوء حتى لا نصل لطريق مسدود. الأهلي يؤجل تمديد عقد إمام عاشور لاعب وسط الفريق الأول لكرة القدم للتوقف الدولي بعد موسم استثنائي وظروف صعبة نالت من الفرق المشاركة. الكابتن حسام البدري يتوج مع أهلي طرابلس بالدوري للمرة ال14 على حساب الهلال بنتيجة 2-0 في مدينة ميلانو بإيطاليا، في إطار التركيز وعدم التشتيت خلال الفترة المقبلة. وجه الكابتن محمد يوسف رسالة شديدة اللهجة وتحذيرات للاعبين بخصوص تفاعلاتهم على السوشيال ميديا، وقال لهم مفيش أي شغل على السوشيال ميديا خالص، كله يركز ومفيش أي حد يتفاعل معاها. وبالنسبة لإمام عاشور قال سيف زاهر إمام عاشور عنده حالة هدوء شديد، وإمام بيقول لك عايزني أكمل عقدي مفيش مشكلة عندي خالص، عايزين تمددوا مفيش برضو مشكلة، بعدما حس أن الموضوع سينال من تركيز وتشتيت اللاعب خلال الفترة المقبلة. الأهلي يطالب أحمد سيد زيزو بالتركيز فقط مع الفريق، وبأنه سيتولى كافة الإجراءات القانونية التي تحفظ حقوق لاعبه. قرار جديد من ريبيرو بعد شكوى اللاعبين. اتخذ الإسباني خوسيه ريبيرو المدير الفني للنادي الأهلي قرارا جديدا قبل مواجهة فاركو في الجولة الثانية من الدوري المصري. وبحسب التقارير الصحفية ريبيرو قرر تغيير موعد مران الفريق غدا ليكون مساء، ثم الدخول مباشرة في معسكر مغلق عقب انتهاء المران. وجاء تغيير موعد المران بسبب شكوى عدد من اللاعبين، حيث كانوا يخوضون التدريب صباحا ثم يعودون إلى منازلهم قبل أن يتوجهوا مساء إلى فندق الإقامة للانتظام في المعسكر المغلق قبل ليلة المباراة. وكان الأهلي قد تعادل إيجابيا 2-2 أمام مودرن سبورت في مباراة الافتتاح من مسابقة الدوري المحلي. مصير غامض. ما هو مصير ومستقبل أحمد عبد القادر مع النادي الأهلي؟ وما هي حقيقة العروض التي تلقاها مؤخرا وعلى رأسها نادي أهلي طرابلس الليبي؟ ما زال الغموض يحيط باللاعب أحمد عبد القادر لاعب النادي الأهلي خلال الفترة الماضية ومستمرة خلال الفترة الحالية. بحسب الكابتن أحمد شوبير كشف عن تطورات جديدة في أزمة لاعب النادي الأهلي العائد من الإعارة أحمد عبد القادر، وأكد شوبير أن اللاعب يواجه صعوبة في العودة لتدريبات الفريق مما يثير غضبا داخل الإدارة ويهدد بتصعيد الأزمة. محاولات لحل الأزمة وموقف النادي. أوضح الكابتن شوبير أن عبد القادر يمتلك الحق الكامل في العودة للتدريبات مع الفريق، مشيرا إلى أن هناك محاولات قوية تجرى لإقناع المدير الفني خوسيه ريبيرو بضمه للتدريبات الجماعية. وأضاف شوبير أيضا أن إدارة الأهلي تشعر بالغضب بعد وصول معلومات إليها تفيد بأن اللاعب يهدد باللجوء إلى الفيفا لتقديم شكوى. وعلق كابتن شوبير على ذلك بأن الأهلي في غنى عن هذه الأمور، وأن عبد القادر أيضا في غنى عن تلك الأمور أيضا، داعيا إلى حل المشكلة وديا. ويذكر أن عقد عبد القادر ينتهي مع النادي الأهلي بنهاية الموسم الحالي، مما يمنحه الحق في التوقيع لأي ناد آخر خلال فترة الانتقالات الشتوية المقبلة. من ناحية أخرى علق كابتن شوبير على ارتباط اسم أحمد عبد القادر بنادي طرابلس الليبي، وقال بأنه لا توجد أي عروض رسمية من النادي الليبي لضم جناح النادي الأهلي خلال فترة الانتقالات الصيفية الحالية. ومن جانبه أيضا قال كابتن حسام البدري بأنه لا توجد أي مفاوضات مع الأهلي لضم اللاعب. عقب تصريحاته الأخيرة الأهلي بيتخذ قرار حاسم تجاه والد زيزو. كشف الإعلامي مهيب عبد الهادي عن قرار جديد اتخذه مجلس إدارة النادي الأهلي بسبب تصريحات والد أحمد سيد زيزو لاعب الفريق الكروي بالنادي الأهلي. وقال مهيب عبد الهادي في تصريحات خلال برنامجه على MBC اللاعب النادي الأهلي اتخذ قرارا بمنع التصريحات نهائيا بسبب تصريحات والد زيزو التي زادت عن الحد، مضيفا تم إبلاغ زيزو ووالده بهذا القرار خلال الساعات الماضية، وتم أول مرة أشوف والد لاعب في النادي الأهلي بيدلي بهذا الكم من التصريحات. الأهلي منظومة كبيرة ولديه متحدث رسمي ومركز إعلام، ولكن ما نراه هو أن والد اللاعب هو من يقول الأخبار ويدلي بالتصريحات. وكان والد زيزو قد صرح إعلاميا بأنه سيتقدم ببلاغات رسميا ضد جماهير الزمالك بسبب الهتافات المسيئة لنجله خلال مباراة سيراميكا كليوباترا الأخيرة.
وبأنه سيصعد الشكاوى ضد الزمالك للفيفا بسبب مستحقات ابنه المتأخرة والمقدرة ب82 مليون جنيه، والتي ينكرها الزمالك برمتها، ويرى أن اللاعب هو من عليه الفلوس. طالما انت لاعب في النادي الأهلي هو اللي يرد. كابتن سيد عبد الحفيظ يفتح النار على والد زيزو بسبب تصريحاته الأخيرة. انتقد الكابتن سيد عبد الحفيظ مدير الكرة بالنادي الأهلي السابق تصريحات والد أحمد مصطفى زيزو لاعب النادي الأهلي الحالي الأخيرة. وكان والد زيزو قد أدلى بعدة تصريحات خلال الفترة الماضية كشف من خلالها عن التقدم ببلاغات ضد نادي الزمالك وجماهيره بسبب الإساءة لنجله خلال مباراة سيراميكا كليوباترا بالجولة الأولى في الدوري. وقال كابتن سيد عبد الحفيظ عبر برنامج اللعيب: تصريحات والد زيزو احنا نحط نفسنا مكانه شوية، ممكن العملية عشان تكون جاية على المستوى الأسري وده جديد بالنسبة له، فممكن تقبل منه شوية حاجات، لكن في النهاية في سيستم. وأضاف أيضا: وطالما الحدث يخص لاعب في النادي الأهلي يبقى يرد النادي الأهلي، طالما في حاجة تخص الأهلي فاللاعب ده يمثله. وتم حديثه في النهاية اللاعب ده تبع النادي الأهلي، فطالما تبع الأهلي فكل حاجة تخصه تخص النادي الأهلي. إعلامي شهير يفجر مفاجأة بشأن صفقة مروان عطية للنادي الأهلي. كشف الكابتن سيف زاهر عن مفاجأة بشأن صفقة مروان عطية للنادي الأهلي، وقال: وقت صفقة مروان عطية للأهلي اللاعب كان عنده عروض أعلى ماليا ومش عرض من نادي الزمالك. وتابع: اللاعب كان عنده عرض مادي أضعاف مرتبه في الأهلي، ولكن لما دخل الأهلي في الصفقة انتهت القصة. يذكر أن قناة النادي الأهلي قد كشفت عن تطورات الحالة الطبية للاعب خط الوسط مروان عطية، مشيرة إلى اقتراب عودته للمشاركة في المباريات الرسمية للفريق الأول بعد غياب طويل بسبب الإصابة. وكان مروان عطية قد خضع مؤخرا لعملية جراحية بسبب إصابته بالفتاق، وهو ما تسبب في غيابه عن المرحلة الأولى من إعداد الفريق بما في ذلك معسكر الإعدادي في تونس. وبدأ اللاعب بالفعل تنفيذ برنامج تأهيلي مكثف خلال الأيام القليلة الماضية في محاولة للعودة سريعا إلى التدريبات الجماعية قبل انطلاق المرحلة الثانية من فترة الإعداد. الأهلي يتلقى ضربة قوية قبل مواجهة فاركو في الدوري. تلقى النادي الأهلي ضربة قوية قبل مواجهة فاركو في الجولة الثانية من الدوري يوم الجمعة المقبل، وقد تعرض ياسر إبراهيم مدافع الفريق لإصابة خلال مران اليوم، وقد شعر ياسر إبراهيم بآلام في العضلة الخلفية قبل نهاية المران، ومن المقرر أن يخضع لفحص طبي غدا لتحديد موقفه النهائي من المشاركة في اللقاء. المفاوضات توقفت. الكابتن أحمد شوبير: الأهلي كان قريب جدا من تجديد عقد ديانج. القصة الموضوع كان شبه خلصان، وكان زمان إعلان التجديد بيتعرض النهاردة، لكن اللاعب قال لهم ادوني فرصة بس أول كام ماتش يعدي ونتكلم. فاللاعب اتفاجئ انه احتياطي ولم يشارك في المباراة الأولى. ديانج بلغ النادي انه هيجدد على أساس ايه؟ إذا كان مروان عطية اللي بيلعب أساسي مصاب وهو ما شاركش مكانه، فلما مروان كمان يرجع الوضع هيبقى ايه؟ هيصبح رقم 3. مفاوضات الأهلي وديانج في التجديد توقفت تماما في الوقت الحالي. بعض الموجودين داخل الجهاز الفني تفاجؤوا من عدم مشاركة اللاعب في ظل غياب مروان عطية في خطوة لتحسين لاعبه مستقبلا والاستفادة منه. الكابتن أحمد شوبير: الأهلي يتوصل لاتفاق مبدئي لتجديد تعاقد أحمد نبيل كوكا لمدة 5 مواسم قادمة في ظل فشل مفاوضات نادي قاسم باشا التركي.